كمل لينا. قصة، كمل لينا قصة، شدو معاك السون جديد خويا. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك اخويا. هادشي اللي وقع لي اليوم خربق لي عقلي كامل، وحق الله باش يجي عندك واحد يقول لك انا تنعرفك وكذا، واللي دوزتي معايا وفايت عارف شتك ضربتي بنادم، طيفتي انت واحد جوج خوت في 17 ديال الحيدان وكذا وهادي وهادي، في الاخر تلقاه تيسجل فيك وتيهضر مع واحد خونا، وداك خونا هو اللي مصيفطو وسولني شي اسئلة باش نسب ونعاير وكذا وهادي. ولكن انا ما انا صاحبي تبش، علاش غنبقى نهضر في بنادم ولا نسب في بنادم ولا باش تشد عليا اوديوات وتلوحهم وتشوهني مع الناس وكذا وهذا. اجي عندي انا نتشوهو انا وياك، باش ما بغيتي نتشوهو نتشوهو، نديرو شي طبله ونجلسو نتشوهو انا وياك، ولكن انا ما يحصلش ليا الشرف نجلس معاك ولا نتشوه معاك، حيت انت ماشي ديال شي واحد ديال الشوهه. حتى الشوهه ما تصلحش ليا للشوهه، حيت اصلا انت واحد الانسان اللي مشوه ومبيض.